ماشي مليح، تاع الهيدفيلد gazon ماشي مليح. كاين امر غير طبيعي. حنايا on est champions du monde في التبرير، دقيقة دقيقة نعاودوا scalpage، كاين دوده، كاين هكذا، ما جاش هاد. قول له كلايتون وين نلعب وقول له سونتوس وين نلعب. هو متفق عليه هنا في البلاطو حتى في الجهات الرسمية أنه العلاقة مع تونس دائما وطيدة إلى درجة الشراكة والتحالف والأخوة وحتى الأشقاء في جميع الميادين. ندرك أن التصريحات هذا قيس اليعقوبي تمثله كشخص. اللي يعني لعبه الكواليس هي اللي ربما تتحسم. نظن باللي ولا لازم الدبلوماسية الرياضية تتحرك. مرحبا بكم يا اصدقاء في قناتكم، قناتنا ال بي تي. معكم اخوكم اسامة. اليوم عندنا فيديو جديد على الاعلام الجزائري اخوتي. كيف ما العادة ديالو خرجنا نيشان. مالك النظام الجزائري؟ مالك اصاحبي؟ مالك؟ مالك الجزائري؟ شنو؟ قول شي حاجة. ضرك المغرب؟ سلاماك هبلك؟ كيفاش؟ الا قلنا شنو plan؟ لا لا لا، المغرب ما درنا والو. المغرب حنا واعرين، حنا القارة، البلاد القارة، حنا نظام الجزائر، حنا اللي حاكمين l'Afrique، حنا اللي شادين العالم، حنا اقتصاد العالمي. اللي قالت له لافروف ما عندك لا وزن لا قيمة، ما تدخلش البريكس. خليكم الاعلام الجزائري ونرجع من بعد ان شاء الله. قيس اليعقوبي مدرب المنتخب التونسي الذي أدلى بتصريحات غريبة ضد المنتخب الجزائري وكذا المنظومة الجزائرية. نبدأ معك شيخ جمال، كيف تعلق وترد على هكذا تصريحات أتت من منصب اللي هو مدرب المنتخب التونسي لكرة القدم وليس قيس اليعقوبي في حد ذاته؟ والله انا je vais reprendre واش ما قالت الصحف التونسيه، قال لك اخفاء، عندما يريد ان يغطي اخفاءه يتلاح يجيب المواضيع اللي pour détourner l'attention des supporters، يديهم باش يتحدث على الجزائر. انا صراحة بكل ما كان الغرض من تصريح مثل هذا؟ تقول انه الجزائر مثلا، الجزائر عندها un vivier important في l'étranger وتقدر تجيب منه مليح. تقدر تقول الجزائر انها s'investit، الجزائر كدولة كبلد انها لا تنسى ابنائها واولادها الموجودين داخل والخارج وكلهم مش مجتمعين يشاركوا من اجل رفع علامة الجزائر. قولها معليش. قال وطنية هذا، وكأنه الوطنية اصبحت حكرا على البعض. بارك كريم، أو سمعت ايش قال السي جمال؟ ربما كان على قيس اليعقوبي ان يتخذ هذا النموذج اللي هو الاعتماد على اللاعبين بين قوسين مزدوجي الجنسية، يتخذه كنموذج، هو يتخذه. مانيش نتكلم على المنظومة الكروية التونسية لانه متاكد انه ما يمثلش الموقف التونسي الرسمي سواء كره القدم او في جميع الاصعدة. يتخذه كجانب ايجابي ويقدم طلب للاتحاد التونسي، قال ديروا كما داروا الجزائريين بالعامية على سبيل المثال. تفضل كريم. bon، ما يخفالكش باللي هدر باش يهدر. على كل حال الجزائر كبيرة عليه وكبيره على كل توانسة، باش نقولها لك. وشنو يقعدوا خاوتنا توانسة، هما ما داروا لنا والو على كل حال. mais هو واش تحدث حاجة grave، وين نلعب سونتوس وين نلعب كلايتون، هذا ما كان. هذه هي. نعطيك deux questions. عاود عطيني دمي، عاودها رفيق، عاودها باش تكون عاود ردة الفعل رفيق، عاود ردة الفعل. خاطر كنت لعب 2004 تماك، كنت لعب 2004 تم. قول له كلايتون وين نلعب. مجنسين هذوما. هذا ما كان. قول له كلايتون وين نلعب، قول له كريم غازي يقول لك تو يعرفني على كل حال. قول له كلايتون وين نلعب وقول له سونتوس وين نلعب. هذا ما كان 2004. والسلام عليكم. انا بهاد la question هذه نرجع. كفيت وفيت. ورايك رفيق؟ اعطيني تعليق. تبدو سونتوس كلايتون وكريم تتكلم l'avant-centre اللي داروا Coupe d'Afrique ولا l'arrière gauche اللي مجنسين يعني. حنا واسمه اذا لعبوا في بطولات اجنبية وجاوا المنتخب الجزائري، يعني اذا تتكلم انت بالاموال، جاوا بالاموال مثلا، انا نقول لك تونس جنست، قطر جنست، عديد من البلدان جنسوا. يعني وراء الاشكالية هنايا هو طرحها بمكر، طرح الاشكالية بمكر pour كما قال الشيخ pour justifier l'échec ديالو. طيب، انا نتكلم شيء، فرضا قيس اليعقوبي عندك الحق، احنا جبنا les joueurs وخلصناهم باش يجوا يلعبوا عندنا. طيب، وانت كنت على بالك من قبل بلي حنايا انا نجيبوا les joueurs نخلصوهم باش نديروا النتائج والمنتخب التونسي ماشي قادر عليها، ماشي قادر يجيب. انت كنت على بالك بلي ماشي قادر المنتخب التونسي، علاش حكمت المنتخب التونسي؟ انت مادامك justifier l'échec تاعك ب انه dans le comparatif الجزائر احسن منا، هاو ديك واش لازم الموديل اللي تجيبوه، لازم انتم التوانسة لازم تجيبوا الدراهم وتحشروا les joueurs. مادام انت كي جيت عرضوا لك العرض الفني للمنتخب التونسي وعلى بالك ماشي قادر يجيبوا les joueurs، علاش قبلتها؟ انت pour un salaire قبلتها باش دير notoriété، شهره لعمرك، ومن بعد كي تخفق تعاود تقول non ماشي. جانب شخصي في الافادة. ما باش طبيعي. اذا كان اليوم انت على بالك بلي المنتخب التونسي غير قادر انه يربح منتخب غامبيا او اي منتخب افريقي في افريقيا وماشي قادر يحقق الهدف تاعو، لماذا قابلت المهمة؟ هذه نقطة. اثنين، قلت لك طرح الاشكالية بمكر لانه ماهيش هذه الحقيقه. يقول تكلمت مع مدرب الحراس تاع المنتخب الجزائري سابقا بالحاجي وقال لي اليوم باش يهضرها، يعني انت خليتها عندك وبعد اليوم قلتها باش تدافع على نفسك ولا تبرر الاخفاق تاعك. هي الحقيقة ماهيش هكذا، حنا ما خلصناش les joueurs ولادنا باش يجوا يلعبوا عندنا وما تجنسناش، pour l'instant ما تجنسناش. احنا جبنا les joueurs وكانت الاتحادية قويه. les joueurs هادو داروا des contrats، عقود اشهار مع الممول الرئيسي تاع الاتحاديه. الممول عطى des contrats، استغل l'image تاع les joueurs هادو des stars تاع l'équipe nationale، يعني رابح le joueur، bien sûr c'est tout à fait normal، و le sponsor majeur يربح من l'image، كيما كانت موبيليس دير sponsor تاع جمال بالماضي. سادي جمال بالماضي يعني خلصناه بالدراهم، bon خلينا من le salaire تاعو تاع entraîneur، سما زدنا غريناه بالدراهم باش يحكم. non، ماشي هكذا. جا بالماضي مدرب و un Algérien وعطينا له المنتخب الوطني لانه حقق انجازات في وقت سابق، واليوم موبيليس هي اللي حبت تستثمر في l'image الكبيرة تاع جمال بالماضي مثل ما حبت تستثمر في l'image الكبيرة تاع les joueurs تاع l'équipe nationale. هذه الحقيقه. l'Algérie يعني ممثلة في الاتحاد الجزائري ما راحش مد الاموال les joueurs باش جاو، هو حطها بطريقة خاطئه جدا باش ي justifier l'échec تاعو. وفي نهاية الامر انا اتساءل لماذا مدرب منتخب تونس عند l'échec باش ي justifier الجماهير تاعو ولا الاتحادية ديالو يتكلم على منتخبات اخرى ما عندها حتى علاقه؟ ربط خاطئ. واضح امير. ما هو متفق عليه هنا في البلاطو حتى في الجهات الرسمية أنه العلاقة مع تونس دائما وطيدة إلى درجة الشراكة والتحالف والأخوة وحتى الأشقاء في جميع الميادين. ندرك أن التصريحات هذا قيس اليعقوبي تمثله كشخص، وهذا ما يدفعنا الى انتظار بيان من الاتحاد التونسي الذي هو directoire. نختم هذا الملف ونقول انه قانون البهاماس لم ياتي هكذا. بارك الله فيك. انه افريقيا كلها ناضلت من اجل انها يكون لها الحق انها تسترجع. قانون البهاماس، حبينا او كرهنا، هو اللي يسمح للفرق الوطنية الافريقية انه المستوى يطلع. واضح. وانا ولا نحترم فمي. انا كنت راح نختم هذا الملف. يتصل مع سفير طايدر ويقول له لا غرابك الجزائر ولا ما غرابكش، ويزيد يتصل بالعيدوني ويقول له لا غرابك الجزائر ولا ما غرابكش باش تجي. سفير طايدر لعب عندنا وخوه نبيل لعب في تونس، انا je vois المشكلة يعني. وقبل قيس اليعقوبي تونس حقه يعني بلاعبين تاعهم المحليين نتائج كبيره، يعني احسب les 20 ولا 25 الاخرين داو Coupe d'Afrique، راحوا la Coupe du Monde. كاس العرب. مثلا في كاس العرب. يلعبوا الجزائر كاع جزائريين. ليه زعما؟ لا لا، كاع جزائريين. est-ce que كلايتون سانتوس جا تونسي؟ اختصرتها اختصرتها. وحنا باش نكونوا في اتفاق مع بعض جميعا انه هذه التصريحات لا تمت بصله للجانب التونسي الرسمي، سواء للاتحاد الجزائري التونسي واللي راه directoire، ننتظروا بيان منه للاعتذار للاتحاديه الجزائرية لكرة القدم لانها على هذا المستوى. نتحول. راح نتحكم في l'agriculture، راح يجيب لك 3 ولا 4 stades s'il n'y avait pas du bois à manger. وانا متفق معك 100%. وانا ايضا، وانا للامانه، وانا كريم، وانا للامانة ربما اشخاص عندما تعرف انه فيه تقني برتغالي مكلف بتقنية العشب ربما يتم مهاجمه الاتحادية ويقول لماذا لا يتم الاعتماد على كفاءة محليه. نقول لك عندك الحق شيخ، ولكن الهدف الان هو تطبيق هذه الممارسة ودمج الكفاءة الجزائرية مع الكفاءة الاجنبية ومنح الافضلية للكفاءه الجزائرية. كاين privé هو اللي داير le forcing وحب يدي كامل les marchés و les terrains كاع ما نجحوش. ما تخليش نذكر اسمه، ما تخليش. ما تذكرش. قسنطينه قسنطينه le VSM 3 مليار et demi، وحكى عليه حسين جناد à chaque fois وهاجموه parce que avec le moindre coût دار ال terrain رائع، جاب الرملة من مواد سوس وغلقوا عليه. c'est le VSM، le VSM. و le privé هذا كي جا l'époque اللي كان الوزير تما وقالوا هذا ماشي هكذا، قالوا له ماشي خدمه، pourtant خدمة مليحة وكان مع le privé هذا. باش يكسروها. باش نذكر اسمه. باش يكسروها. و la fédération de football حتجيب un Portugais اللي كان وقت راهو c'est par rapport à ça، ça اللي كان حاكم، اللي هو حاكم ال projet تاع ال gazon، الاعتناء بالعشب تاع واسمه نيلسون مانديلا، ما نجحش. mais c'est pas ماهوش امر طبيعي، وهذا حل ظرفي لسيدي موسى ولا كما كيدير راهو جاب des Portugais عندهم des sociétés ونجح معاهم، ولكن. عندنا عديد من الملاعب، لازمنا حل. Ce n'est pas normal à chaque fois حنا نعاودوا في le gazon ما ينجحناش ونمدوا toujours l'explication، ما كاينش حلول. في اللي عندهم الشتاء والبرد ناجحين، اللي عندهم الصيف، وحنا عندنا كاس الصيف ناجحين وحنا ماشي ناجحين. Quatre saisons ماشي ناجح. يعني نظره جديدة وطريقه جديدة في الاعتناء بالارضيات. À chaque fois نعاودوا le même problème، ماشي طبيعي. كنت عند تيزي وزو تصيب ال gazon ماشي مليح، تاع الهد في ال gazon ماشي مليح، كاين امر غير طبيعي. حنايا on est champions du monde في التبرير، دقيقة دقيقة نعاودوا scalpage، كاين الدودة، كاين هكذا، ما جاش هذه الحكاية. وكاين ناس des lobbies كانوا يضغطوا. انا حاضر في ملعب 5 جويلية كي كان واحد الوزير الاسبق، هذاك واحد الوزير الاسبق لو يهدر بزاف في les plateaux ويهاجم كامل الناس، اللي دار 10 شهور في الوزاره، حب يفرض بالامر على مدير locaux هاد le privé اللي راطا كامل les stades، وما مشالوش، ما مشاو، قريب نحاوه من ال poste. حب الدرع يديروا الناس يتبزنس في le gazon، 3 milliards et demi de VSM، هو يدير لهم 16 à 20 milliards. Vous trouvez ça normal؟ لازم حل نهائي اليوم le gazon، c'est un scandale. Sous-facturation. خلينا نسمعوا راي امين. مرحبا بكم من جديد خوتي وخواتاتي. هذا هو حالنا مع جيراننا اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. ما عندنا ما نديرو، الحمد لله، قولوا الحمد لله. الله الوطن الملك. الى عجبكم محتوى الفيديو، محتوى القناه، ما تنساناش تدعمنا بالاشتراك، تفعيل الجرس، خلينا الاراء ديالكم في التعليقات، ونشوفكم في فيديو جديد مقبل ان شاء الله. تهلاو.